اهلا البنات ونهاركم زين، وش راكم مش دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وبصحة جيدة. صلوا على حبيب الله، صلوا على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على كلامكم الزين، تشجيعكم وحبكم ليا، حتى انا نحبكم ياسر. خلاها طاس طاس ونموت عليكم. البنات اللي جاو جدد مرحبا بكم، ان شاء الله محتوى القناة يعجبكم ونكون دائما في المستوى. ما تنسونيش بال like وال commentaire. اليامات هذو ma belle-sœur قريب تغدينا وتعشينا وتفطرنا وتسحرنا حشيش تاع الشوربه. شوفوا البنات، زرعت الحشيش اللي هو حشيش الشوربه يقولوا له هنا، اللي هو احنا عندنا الدبشه، زرعته والله يبارك ماشي كبر كبر وطوال وزيان وطبطبط. Franchement j'ai jamais vu الدبشه كبيره كيما هكا وطويله هايله، وريحتها من بعيد من بعيد تشميها. و tellement que زرعت ياسر راهي تمدي tout ياسر، نهار كامل هي تجيب للدار الشوربه، قريب ديرها نص بنص حشيش ونص la sauce. حتى قلت لها ياسر بنتي بزاف بزاف كثرتي، تموت بالضحك. المهم كل يوم تروح تنحي شويه وتغسلو وتنظفو وتشيحو وتحطو في congélateur باش ما يفسدش. بصح هاني قلت لكم قريب تردنا حنا حشيش déjà. Donc النهار هذا قعدت نخمم واش ندير فطور، واش ندير فطور يا اختي. خلينا درنا الكباب، درنا الدولمه، درنا les gratins، درنا الشوينه، قلينا، درناهم الكل. كملوا الافكار وكمل الجهد وكمل surtout la patience. انا ما نكذبش عليكم، انا c'est mes enfants اللي دايرين ليك شغل حجره في الصباط. Sinon انا حابه ندير les gratins de toutes sortes، نحب ندير des légumes sautés هكا avec une grillade ولا. Mais دراري كيما على بالكم ما ياكلوش كلش، يعني لا هذه فيها بصل مقصوص كبير ما ياكلوش، ولا الاخرى فيها الحشيش كبير ما ياكلوش، الشوربه ما ياكلوها ليش، واحد ياكل البوراك، واحد ما ياكلش، واحد يحب les fromages، الاخر ما يحبش. Donc الحاجه اللي تسلكها وتنحيها عليا هما شويه les frites, des grillades, surtout pour ma fille. ولدي plus ou moins يعني يقدر ياكل à gauche à droite. وما نكذبش عليكم les pâtes طيبتهم plusieurs fois. انا نحب les pâtes déjà في رمضان، وزيد وليداتي ils adorent ça, donc نطيبهم. قولوا لي نتوما واش درتو، est-ce que ديروا ليله النص ولا لا؟ حنا نطيبوا في ليله النص حاجه traditionnelle، يعني ليله النص ولا ليله 27. Donc le 14 كان ليله النص، درت شخشوخه، درت شخشوخه عمرتها بال واش اسمو، درت فيها la queue، اللحم تاع la queue تاع ال veau، ودرت معها طرف jarret، ودرت معها ال poulet، وجات بنينه تهبل. وما درتهاش ب les légumes، يعني درتها كيما نديروها حنا في الشرق، sans légumes, sans rien du tout. جات بنينه واش نقول لكم. و toujours البنات الحاجه تاع la dernière minute والحاجه اللي ما يكونش عندنا الوقت ليها تجي بنينه. المهم je saute du coq à l'âne, mais الله غالب دركا عرفت, c'est bon ناريمان حفظتوها وعرفتوها كيفاش دايره. انا قلت لكم قعدت نخمم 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 واش ندير، قلت ندير les sandwichs ونديرهم بالكسرة مطلوعة. شوفوا البنات، الكسرة مطلوعة و les sandwichs عندي معها une grande histoire، دوك نحكيها لكم. كي كنا نسكنوا في سكيكدا، bon البنات اللي ما على بالهمش، ناريمان كبرت وترعرعت ونشأت وولدت في ولاية سكيكدا. Donc أنا كبرت لتما، ولدت لتما، surtout كبرت لتما البنات، وقريت لتما وكلش لتم. المهم كي كنت صغيرة j'avais كنت نقرا البنات بالك في ال CEM هكاكا، ماما حلت un fast-food هي وخالتي. صغرها الزهرة فحلة وتحب تخدم، donc حلت fast-food هي وخالتي، و c'était أول fast-food بالك في الجزائر، si j'exagère pas, non non ماشي بالك، في الجزائر اللي داروا البنات fast-food uniquement pour femmes. يعني كان أول fast-food في سكيكدا وفي الجزائر اللي كان فقط للنساء. هذاك الوقت ما كانش ni réseaux sociaux ni rien du tout. نشفى البنات داروا le fast-food هذاك، وكانوا النساء اللي يخدموا surtout في l'administration et tout كانوا دائما يجيو عندنا ال fast-food هذاك. ال fast-food كان شغل في واحد شغل هي appartement، و l'appartement هذيك في ال rez-de-chaussée، زعما غير تدخلي un petit couloir يديروا la livraison من الطاقه هذيك وتدخلي le fast-food هذاك. Le fast-food هذاك البنات كانوا دايرين فيها un canapé, des tables، ويجيو النساء تما اللي يخدموا et tout ينحيو خمارهم وينحيو الاخر، كاينه qui veut s'allonger, elle peut s'allonger un petit peu، ياكلوا يقصروا et tout, et c'était واحد le climat واش نقول لكم، on dirait راكي في الدار. المهم donc هذه بالنسبه le concept تاع ال fast-food هذا اللي كانت دارته ماما وخالتي. اما بالنسبه le menu. C'était كيف كيف في سكيكدا اول وحده دارت le concept تاع le pain maison. C'était الخبز، les sandwichs تاع الخبز المطلوع. البنات، كي راني نحكي لكم في les années، بالك انا ولدت في 90، بالك في les années 2000 هكاك البنات، même pas، بالك même pas. Donc كانت دير le pain maison. Le pain maison ديرو كيما شفتوني خبزتهم، بالطول ماشي بالعرض، ماشي مدورين، بالطول كيما شفتوني درتهم الاولين هذوك البنات. و la farce اللي كانت ديرها لداخل، راني شغل la nostalgie، نحكي لكم واني فرحانة ميته بالسعاده. Et la farce اللي كانت ديرها لداخل ما بقاوش يديروها درك. Donc بالنسبة la farce، شوفوا واش كانوا يديروا. La salade نشفى يقصوها هكا avec la tomate et tout. و le poulet البنات، ما يشويوه ما يقليوه ما يديروا له والو. تحكم نشفى، نحكم تشفى، تحكم نشفى البنات 3 4 poulets، parce que كانوا يديروا la quantité. يحطوهم dans une grande marmite، يديروا فيهم الماء ويديروا لهم المنكهات، ماشي ياسر الماء، شوية برك، parce que هذاك ال poulet يطلق الماء تاعو. يديروا فيهم الثوم، فلفل كحل وملح، لا اكثر ولا اقل، ويخليو ال poulet هذاك كامل. تحط ال poulet كامل، ما تقصوش، يعني به بعظمو، حتى يسيب هذيك la gélatine تاعو وتبقى une petite sauce réduite. تحط هذيك la sauce de côté، وال poulet هذاك تفتفتو. كانت تعطيه لنا حنا نفتفتوه ال poulet هذاك، ايه، نص يتفتفت ونص يروح الكرشي. ودير une mayonnaise maison وتحشي هذاك le sandwich غير بشوية فريت بهذاك le poulet، un petit peu de sa sauce و la tomate et la salade والزيتون. C'était délicieux، délicieux، délicieux هذاك le sandwich البنات. المهم خدموا شوية ومن بعد حنا parce que رحنا وش اسمه العنابه، donc ils étaient obligés de fermer. الحمد لله، ماما درك دارت مشروعها وكبر مشروعها والحمد لله يا ربي، معروف في عنابه، وان شاء الله يا ربي تكبر اكثر واكثر واكثر، parce que تستاهل ميمتي. كيفاه يقولوا، تحب تخدم، مجاهده، تحب الخدمه، تحب تخدم. المهم، donc انا هذاك النهار البنات درت les sandwichs، حكيت لكم قصتي درت les sandwichs في le pain maison كيما كانت ديرو ميمتي بكري، mais انا درت le poulet pané وشوية les frites، شوية la salade. هذاك هو كان فطورنا. هذاك واش درت فطور يا ربي انا هذاك النهار. هذاك هو واش درت فطورنا، وكانت كاينه شوربة تاع لسان العصفور دارتها ma belle-sœur، والحمد لله يا ربي. انا الشوربة c'est bon، يعني كيما اليوم طيبتها، والله ما كليتها، ما كليتش خلاص، parce que الشوربة ناكلها 3 4 jours الاولين ولا بالك نهار على 10 ايام هكاك، ومن بعد نديغوتي منها، فرات تقلقني. والبارح ليلة النص قلت لكم درت un gratin، درت الموساكا، normalement يقولها البنات gratin، aubergine وبطاطا و sauce bolognaise. C'était succulent. عمري في حياتي ما شريت بيضنجال بنين كيما اللي شريتو الايامات اللي فاتو. ريحه العلف في الداخل ما فيهش. Je sais pas est-ce que c'est la période تاع البيضنجال هذه هي ولا هو بنين هكاك، والله ما نكذب عليكم. Donc درت موساكا ودرت شخشوخة الله الله البارح، parce que ولدي راح عند عمتو وفات البارح، ولدي بات عند عمتو. Donc بنتي تموت على الشخشوخة، وكون جا هو هنا ندير الفطير، parce que يحب هو الفطير. وانا درت الموساكا، قلت والله ما قعدت لي في قلبي. اما اليوم قعد لي le plat تاع الموساكا، parce que كليت غير انا un gros morceau وكلات ma belle-sœur شويه، وقعد لي في خاطري parce qu'il était succulent. قلت لكم بيضنجال يهبل. وليت درت سلطه. شكون اللي كيفي ما يعرفش يزين السلطه؟ والله ما نعرف نزين السلطه، شحال نسخف كي نشوف عباد مزينين السلطة مليح. Donc درت une assiette تاع سلطة اللي كيما حطيناها كيما هزيناها، à part كليت انا كعبه زيتون وزوز كعبات خيار، كيما راهي يعني ما تمستش. وانا قلت نفطر بالكغاتا هذاك، parce que كنت متشهياتو grave. ودرت des escalopes قليتهم normal في شوية زبده. وشفتو قلت لكم درت موساكا، قعدت لي شوية une sauce bolognaise، donc درت لها شوية les pâtes لولادي، parce qu'ils adorent les pâtes. قلت لكم رمضان هذا راح برعاية les pâtes و les frites و les grillades، وعلى بالي بلي c'est le cas de tout le monde. شغل j'ai pas envie de مانيش حابة نطيب ياسر. موالفه d'habitude نطيب ياسر ونسخف ياسر et tout. Cette année سبحان الله ما فهمتش، كيفاش يقولوا، علامات الكبر، الواحد بدا يكبر، c'est bon، وعلامات تاع الواحد بدا عنده les enfants ويخمم عليهم هو أكثر ما يخمم على روحه. وربي يسمح لنا من والدينا، c'est ça le plus important. ربي إن شاء الله يسمح لنا من والدينا، parce que قد ما نديروا لهم وقد ما نقولوا لهم وقد ما نستسمحوا منهم. وقليل فيهم، franchement البنات قليل فيهم. Donc انا جبت الباطه تاع الزيتون هذه، بعتهم راجلي تاع الليدل، اكثر من رائعين. يعني كي تاكلوا الزيتون هذا تشوفوا vraiment la différence entre الزيتون تاعنا وتاعهم. تاعنا يجي مجلد مسكين كبير في العمر، وتاعهم يجي محزوق كيما تقول ماما، مازال صغير في la jeunesse. الزيتون تاعهم كل يهبل، الاخضر مليح، الكحل مليح. ما فهمتش حنا الزيتون العام هذا une catastrophe. Je sais pas est-ce que عندكم نتوما ثاني البنات في les autres ولايه، mais حنا en tous les cas تيزي وزو les olives تاع العام هذا vraiment كان فيهم المرارة، فيهم ريحة الغف، فيهم on dirait un colorant. تحطي الزيتون في الماء يسيب الماء اخضر، يسيب الاخر. سبحان الله، ما فهمتش est-ce que المشكل غير عندنا حنا ولا المشكل في الزواتين هذو كل عام هذا ça va pas. خليو لي في التعليقات البنات. Donc هنا جبت le blanc de poulet، غسلته bien sûr بالملح والخل، c'est très important البنات. غسلته très très bien. انا نقول لهم même يجيب البكتيريا، même يجيب المرض، même يجيب الاخر، mais نغسلو ولا ما نزيدش ناكلو. Un des deux، يا نغسلو يا ما نزيدش ناكلو دجاج، parce que من المحال، surtout ملي مرضت بالكوفيد قلت لكم باللي ولات يجيني فيه ريحه قاصحة ياسر ياسر. كي هو كي اللحم كي بات par exemple طايب ما نقدرش ناكلو البنات، تجيني فيه ريحه قاصحة بزاف، donc impossible ناكلو. هنا البنات اني بديت نقص في ال poulet وولدي جا من عند عمتو. يا البنات قداش لقيت روحي متوحشاتو. وشوفوا البارح كي بات عند عمتو بت نحلم به الليل كامل، tellement مانيش موالفه. C'est la deuxième fois. وقعد يحاول فيا يحاول فيا يحاول فيا باش خليته، وقعدت نقنع في روحي باللي معليش، c'est pas méchant، انا دي معليش. Bon، على بالي باللي عند عمتو سيكون في الحفظ والصون وخير من عندي انا، mais روح يقنعي روحك انت، surtout quand tu es habituée à tes enfants قدامك هكا. قعدت نقول مسكين وحده، مسكين هكا، il a besoin de ses cousins، il a besoin de هذيك. قنعت روحي بالسيف باش خليته. وثاني قلت faut pas que je sois égoïste، ماشي pour mon bien، parce que y a pas autre chose، يعني pour mon bien، parce que انا نحب نشوفه قدامي، اللي ما نديرلوش يعني حاجة يحبها حتى هو. و surtout البنات كي ولادكم ils vous demandent un truc و ils vous obligent pas، يعني مثلا ما يقولكش non ونروح، ولا قلتي له لا يبكي. يعني مسكين، لا قلت له روح يروح، لا قلت له اقعد يقعد، يدير لي رايي ويديره لي كيما نحب انا تاني. قلت لكم donc جا لقيت روحي متوحشاتو، même هو متوحشني خلاه، et ça fait tellement plaisir. قصيت هذوك les escalopes، ما مارينيتهم ما والو، ومن بعد directement رحت جبت la pâte feuilletée اللي كنت كومونديتها من عند La Touche Magique. وصدقت، واش نقول لكم يا دلالي، je savais pas البنات بلي يديروا la pâte magique، la pâte feuilletée، et je savais pas aussi بلي يديروا les fonds de tarte فارغين. Donc j'ai commandé من عندهم les fonds de tarte و j'ai commandé من عندهم la pâte feuilletée، وصدقوا هايلين، بنان بنان. Alors là les fonds de tarte يذوبوا في الفم وبنان ومحمرين كيما يحبهم الباب الخاطر ومخدومين متحوفين، franchement rien à dire. Donc la farce هذيك اللي راكم تشوفوا فيها poulet الاخر، كنت la veille درت quelques tartelettes فرسيتهم بال ال viande hachée plutôt، طيبتها ما فيها والو غير الملح، ومن بعد زدت معاها fromage portion وزدت معاها شوية crème fraîche. Donc قعدت شوية خليتها، وزدت جبت قعدت شوية viande hachée طايبه normal خليتها، زدت خلطتها معاها شوية ودرت les quiches هذوكا، ماشي les quiches، درت des Kaldi ولا كوكا ولا كل واحد كيف يقولهم، ولا les manchons. درت شوية ب la sauce هذه كملتها، يعني باش ما تقعدليش هكاكا وتفسد، وشوية درتهم بال fromage، و la farce اللي قعدت الاخرى هذيك تاع la viande hachée خبيتها في فريجيدار، غدوه ان شاء الله ندير بها بوراك لولدي parce qu'il adore البوراك. وقلت لكم الاخرين درتهم بال واش اسمه بال fromage وحده، وجاو بنان يسخفوا يسخفوا يسخفوا. جبت un œuf، حطيت النص ال blanc d'œuf bien sûr d'un côté et le jaune d'œuf d'un autre côté باش نباديجوني بيه. Donc انا ال jaune d'œuf البنات درت معاه العسل، العسل يعطيكم واحد الحموريه مع le jaune d'œuf هذاك ما نحكي لكمش. درتها مرة من راسي، قلت السكر والعسل تحطيه في نص la pâte يحمر، خليه ديريه في jaune d'œuf من الفوق وتحطيه يطيب، et finalement صدقت هايلة. Donc جبدت النص تاع la pâte feuilletée parce que كنت قسمتها، خليت نص في congélateur ونص جبدتو، comme ça نستعمل بالعقل برك، ما نقعدش. نستعمل في grande quantité وتقعد الماكلة وتطيش. شحال تغيرني الماكلة في رمضان كي تطيش. Et pourtant البنات حنا ما عندناش فساد، parce que كيما على بالكم ma belle-mère، ma belle-sœur مراض، و plus mes enfants اللي مازالوا صغار يعني ما يصوموش. Donc تقدروا تقولوا انا و ma belle-sœur اللي باك اللي صايمين. Donc الماكلة ما تقعدش، حتى ولا كان قعدت من الفطور، le lendemain يتغداو بها الدراري، parce que vrai يوجعني قلبي كي الماكلة تقعد وما تتكلش، vraiment يوجعني قلبي. اولا ما نحبش الفساد، ça c'est sûr et certain، et ثانيا تخمي كاين ناس اللي ما عندهمش même pas واش ياكلوا، كاين ناس اللي بالك الحاجة هذيك يشوفوا فيها ايه بالعالي عالي عالي واش راح يوصلهم ليه. Donc العبد il essaye le maximum، il diminue الفساد في الماكله. Bon، c'est sûr، des fois تقعد حاجة tu es obligée طيشيها ثاني، ماشي راح تاكليها بالسيف ولا تخليها تفسد ولا تفزديها وتاكليها فاسده، mais on essaie le maximum ما نطيشوش الماكله. Donc هنا j'ai essayé نحلها هكا des carrés باش نديرهم des manchons بالطول، والاخرين هذوك اللي قعدوا لي درتهم بال fromage، ومن بعد نقفلهم en deux ونقصهم بالكاس تاع الكاس هذيك. C'est une très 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 bonne idée، parce que non seulement يجيو كامل قد بعضاهم، et le plus important انهم البنات الكاس يقفل لكم الحواش هذوك، الحواشي هذوك تاع la pâte، وما تتحلكمش في الطياب bien sûr. قولي نتوما في التعليقات واش طيبتوا في ليلة النص، est-ce que عندكم ليلة النص وطيبوا فيها ولا لا؟ واش راكم دايرين؟ واش ماكمش مدايرين؟ كاش سهرات، كاش خرجات، كاش؟ انا rien du tout، لا سهرات لا خرجات، راني قاعدة في الدار نركج. درك راني ندير في المونتاج وراني عيني قاعدين غير يدبلوا، حابة غير نرقد ونتثاوب. ان شاء الله السمانه الجاية je vais sortir la nuit، نشوفوا au moins une nuit هكاكا نشوفوا فيها برا في الليل. Et بالنسبة les gâteaux البنات، est-ce que vous avez décidé واش ديروا واش ما ديروش؟ ما تقوليش مازال الحال، parce que بقاو 15 jours والدنيا راهي تجري. واش نقول لكم، انا صراحة cette fois-ci je vais faire les sablés تاع ماما في الدار، juste على الفال برك والريحه، ودوك نبارطاجيها معاكم البنات. و je vais commander من عند La Touche Magique les gâteaux، je vais commander même un cake للعيد ان شاء الله اللي قعدنا حيين. نحبكم ياسر ياسر، شكرا على تعليقاتكم، شكرا على وقفتكم معايا. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم، هذا واش نقدر نقول لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. دمتم في رعاية الله وحفظه، نحبكم ياسر، bye.